قد ايه صار لكم مزوجين؟ 10 سنين. الأمومة؟ ايه كنت بتمنى اكون ام، يعني حاولت كثير، مو انه ما حاولت، فخلص يعني صار في استسلام للقدر، يعني الله هيك بده، الله ما بيعطي كل شيء. بس انا كل الاطفال اللي بالدنيا بحبهم، كل الحيوانات الاليفة بحبهم، اولاده لزوجي بحسهم اولادي، بنبسط وبيطير عقلي. بس 3. وبتحسيهم هالقد؟ ايه ايه. انت دارسه علم نفس اطفال، وحتى يعني عامله ماجستير، عامله ماجستير ذوي الاحتياجات الخاصة، يعني انت حدا اكيد كثير بحب الاطفال يختار هيدا. اكيد اكيد هيدا الاختصاص اكيد. واشتغلت 3 سنين بهذا الاختصاص، مو انه يعني يوم واثنين، لا اشتغلت 3 سنين قبل ما افوت على الاخراج. فلا بحب الاطفال، واولاده كانوا كثير صغار لما تزوجنا، يعني كثير صغار، هلا ما شاء الله طولي، حلوين وشاطرين ومهذبين ومتربيين، وامهم بتجنن، يعني امهم مرة رائعة. فطلعوا كثير ظراف الشباب، الام والاب معتنين فيهم، وانا كمان معتنيه فيهم.